لي سنتين عم تعلم على الأورج. كان في أورج صغير بالبيت، تدربت عليه كتير، وبعدين أبوي أخذ لي دورة، صار لي 6 شهور اتخرجت، وهلا اشترى لي هذا الأورج، وإن شاء الله أصير عازف كبير. أتمنى أصير عازف مشهور، وتحياتي ل SY Plus، وتحياتي لكم.